من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب كما وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما فهل أنتم مسلمون؟ بسم الله الرحمن